الشهيد القائد العميد عمر سعيد الصبيحي. كنت عظيما أيها الفارس في كل ساحات النضال الوطني السلمي لأبناء الجنوب، وأحد من أسسوا بشرف السبق والإقدام في تكوين الحراك الجنوبي، وبذرته النغية الأولى جمعية المتقاعدين العسكريين قسرا. وواصلت وبوفاء نادر مهمة الدفاع عن الجنوب على الأرض والتاريخ والإنسان، وانتقلت هذه المرة من ميادين الكفاح السلمي إلى ميادين القتال والمنازلة الحقيقية المباشرة مع أعداء الحرية والكرامة حين غزوا أرض الجنوب في مارس 2015 ليلتحقوا ويعززوا من قوات الغزو الأول التي كانت في الجنوب منذ احتلاله عام 94. وكنت مثالا للمقاتل الشجاع الذي حمل روحه على كتفه متنقلا من جبهة إلى أخرى وحيث تستدعي الضرورة ذلك، فمن جبهة فقم وصلاح الدين وغيرها من جبهات عدن المتعددة إلى خبط الرجاع وخور العميرة وغيرها من جبهات الشرف والبطولة. واستغر بك المقام أيها المقاوم العظيم في جبهات المضاربة وباب المندب، حيث اقتضت الضرورة أن تكون هناك ولا تلتقي الشرف الشهادة وأنت في خط الدفاع الأول عن عدن عاصمة الجنوب. لقد كنت زاهدا في حياتك وبعيدا عن الأضواء والتصريحات العنترية المتتالية لبعض ممن أدبروا النضال عبر المواقع وشبكات التواصل الاجتماعي وأمام العدسات، وهم بعيدون عن ساحات القتال التي كان ينبغي أن يكونوا فيها وليس في الحديث عنها وعن بعد. لقد رحلت أيها الفارس الشجاع مسجلا اسمك وحروفا من دم في سجل المجد الجنوبي، فنم غرير العين وثق بين الأحرار لن يفرطوا بدمك الزكي وكل دماء الطاهرة التي سالت من أجل حرية الجنوب واستعادة دولته وسيادته على أرضه. ندعو الله أن يسكنك فسيح جناته ويلهم كل أهلك ورفاقك ومحبيك الصبر والسلوان، وإنا لله وإنا إليه راجعون.